السلام عليكم ومرحبا بكم في ابيزود جديد ان شاء الله في الدروس ديال لا كونتابيليتي جينيرال. اليوم غادي نشوفوا لو برينسيپ دو امبلوا ريسورس او بيان ريسورس امبلوا. دونك بالنسبه لا كونتابيليتي اون جينيرال repose sur le principe de la partie double. اشنو تيقول لنا هذا البرينسيپ دو لا بارتي دوبل؟ تيقول لنا pour chaque opération il faut se poser deux questions. D'accord? La première question devient l'argent, c'est-à-dire les ressources. يعني الأصل ديال هاد الفلوس هادو. ملي تنهضروا الأصل ديال هاد الفلوس هادو c'est-à-dire يعني اشنا هي la méthode ولا les ressources de financement, les moyens qui ont été permis de la réalisation des opérations. بمعنى منين جاو هاد الفلوس اللي تيمكنونا باش نشريو دي زيليمون. هنا تنطرحوا où va l'argent، يعني فين مشاو هاد الفلوس. راه طرحنا السؤال ديال الأصل ديالهم. دابا où va l'argent, c'est-à-dire quel emploi fait-on. Donc, ملي تنهضروا على l'emploi, يعني par emploi, on désigne l'utilisation qui a été faite de ce moyen, يعني لهاد الريسورس. باش نفهموا غادي ناخذوا واحد l'application. مثلا à une date donnée, l'entreprise دارت واحد الغوتري de la banque pour alimenter la caisse، يعني خداو الفلوس من البنكه باش يحطوا الفلوس في لاكاس، باش يوضعوهم في لاكاس. اليمونتي هو التغذيه ديال لاكاس. دونك غادي نطرحوا جوج الاسئله. منين جاو هاد الفلوس؟ الاصل ديالهم، الريسورس ديالهم، وفين وضعناهم. دونك لوريجين هو لا بنك، يعني تيتسمى ريسورس، يعني تما منين جبنا الفلوس اللي فيهم 20000 درهم، وفين وضعناهم؟ وضعناهم في لاكاس، سيتادير لا ديستيناسيون، سيتادير لومبلوا. La question de l'exemple 2, achat de marchandises en espèces. Qui dit en espèces, c'est-à-dire la caisse. شرينا سلعة. منين جاونا الفلوس باش شرينا سلعة؟ من يعني فين هو الريسورس، فين هو لوريجين ديالهم. دونك الفلوس باش شرينا المارشانديز جاو من لا كيس. دونك لا كيس هو الريسورس ولا لوريجين. اشنو درنا بهاد الفلوس اللي خدينا من لا كيس؟ الفلوس اللي خدينا من لا كيس شرينا بهم لا مارشانديز، سيتادير لومبلوا. بمعنى où va l'argent، يعني فين مشاو هاد الفلوس؟ مشاو هاد الفلوس في الشراء ديال المارشانديز. ليكزامبل 3 ريغلومون دي فورنيسور اون اسبيس. خلصنا الفورنيسور اون اسبيس، قلنا توجور اون اسبيس سيتادير لا كيس. منين جاو هاد الفلوس هادو باش خلصنا الفورنيسور؟ يعني لو ريسورس ديالهم هو لا كيس. واشنو درنا بهاد الفلوس هادو؟ فين مشاو هاد الفلوس اللي خدينا من لا كيس؟ خلصنا بهم واحد الدين، واحد الديت ديال الفورنيسور، يعني المورد ديالنا. L'exemple suivant 4 acquisition. acquisition هي درنا اقتناء. شرينا بواحد الشيك بانكير واحد الماتيريال دو ترونسبور، هي ان ماتيريال دو بيرو بور لي فالور ديال 80000 درهم بور الماتيريال دو ترونسبور و 6000 درهم بور موبيلي ماتيريال دو بيرو. دونك هاد الفلوس باش شرينا الماتيريال دو ترونسبور والموبيلي دو بيرو، فين هو الريسورس ديالهم؟ فين هو لوريجين ديالهم؟ هو لا بنك، يعني شيك بانكير. هاد الفلوس اللي خدينا من لا بنك، هاد 86000 اشنو درنا بها؟ او فا لارجون، فين مشاو هاد الفلوس؟ اون بارتي شرينا بها 80000 درهم، شرينا بها ان ماتيريال دو ترونسبور، و اون بارتي شرينا بها الموبيل ماتيريال دو بيرو. دونك علاش استعملنا هنا لو تيرم اكيزيسيون؟ بويسكو هاد الماتيريال دو ترونسبور والماتيريال دو بيرو دونك غادي يبقى عندنا بلوس كان نون، بلوس دان اكزارسيس كونطابل، يعني غادي يبقاو عندنا au minimum 5 ans. آخر exemple هو vente de marchandises pour une valeur de 10 000 dirhams réglée comme suit. 4 000 dirhams par chèque bancaire et le reste à crédit. Donc دخلوا الفلوس لاكيس وتنسالوا الكليون، ولكن علاش لا بنك دخلت لي واحد 4000 درهم والكليان تنسالوه؟ باسكو ملي تنبيعوا لا مارشانديز كريدي تنقصدوا بها الكليون. دونك علاش نسالوا الكليان وعلاش دخلت 4000 درهم من لاكيس؟ بويسكو بعنا لا مارشانديز، يعني الغوسورس هو فونت دو مارشانديز اللي هي 10000 درهم، وهاد السلعه هادي الفلوس ديالها فين مشاو؟ اون بارتي دخلت لا بنك اللي هي 4000 درهم، و اون بارتي باقي تنسالوها للكليان، سيتادير فونتا ا كريدي. دونك بغيف اي اوبيراسيون في لا كونتابيليتي تيكون فيها الموفمون دو دو بارتي، امبلوا et ressources, c'est-à-dire l'utilisation de l'argent ou va l'argent, c'est-à-dire l'emploi. Salam alaikum.